أعزائي المتابعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في تراث بني مروان. الليلة معنا لكم مفاجأة كبيرة، وهي دخول آل محجب على خط التراث المرواني، مقابلة مع واحد من وجهاء حرض محمد جدو آل محجب، الشعر المرواني الذي يجسد فترة من فترات التاريخ الدولة الإدريسية والمملكة المتوكلية. نناقش معه شعر الجد الأكبر لآل محجب، محمد محجب الكبير، الذي يعتبر كان قائد الجيش الإدريسي أيام الزمن المخلاف السليماني، وكذلك شعر جميل للشيخ أبو طالب محمد محجب الذي كان مستشار عامل الإمام أحمد بن حميد الدين في المملكة المتوكلية. مرحبا بك. ابدأ بالحديث عن شعر محمد محجب الكبير. أولا بسم الله الرحمن الرحيم. جد الأكبر محمد محجب الكبير الذي كان من مشايخ وأعيان وشيخ شمل بني مروان، وقائد الحاشية اللواء الإدريسي في المنطقة اللي هي كانت سابقا يحكمها الإدريسي في الممتدة من حدود منطقة صبية إلى الحديدة. نعم. والتي نشأت في بداية العام 1908 نعم. وإلى عام 1925 نعم. تقريبا. وكان له من الشعر في هذه الحقبة التي توثق نعم. هذه الأحداث التاريخية والاشتباكات. أيضا ذكر في أدب الجنوب للعقيلي. نعم، ذكر في كذلك في الأدب الشعبي للجنوب. نعم. في كتاب محمد أحمد عيسى العقيلي. نعم. الذي قال في قصيدة من قصائده: وكان شاعرا مخضرما وصاحب كلمة. نعم. وقائدا عسكريا في نفس الوقت. من قصائده عندما قال: لابتي وحياة ربي رافع السماء، إن العساكر زافية للحيق لن يمنع، عساكر ابن إدريس والشيخ المقدمة والجيش في كمال. فقال: في حرض عدني أحوم يوم ثاني، من شروق الشمس حتى العصر داني. الله. يوم تحوم الطير في هذه المباني، فوق هذه المباني، والمقاتيل كالعطين. طبعا العطين هو عندما يحصد الزرع ويجفف على الأرض يسمى عطين. نعم. شاعر اللي هو أبو طالب محمد محجب. يعني هذا الشيخ كان أيضا شاعر وله شعر مواقف. هو رجل عسكري وشاعر. نعم. وغناس. هل تذكر لنا بعض القصائد؟ في هناك موقف حصل في فترة من الفترات، كان على خلاف هو عامل قضاء حرض وميدي. نعم. وكان الوسيط في المفوض أو المحكم في القضية هو الشيخ محجب ثواب صاحب عبس، والد صاحب عبس، والد الشيخ عثمان رحمهم الله جميعا. فكان هناك مناسبة ختان، والختان كما تعلم بأنه يحضر عرس له طقوس، له وقعه، له إمكانياته التي لا تقل عن إمكانيات يعني طقوس الزواج. نعم. وكان يحتفل به وتأتي القبل من كل مكان. نعم. ويحضره الكثير من الأعيان نعم. فكان في منزل الشيخ كان محكم في القضية. نعم. وإنما عاد حضوره هو أنه كان الموقف الذي بينهم كان في عبس. نعم. فأرسل يعني هذه القصيدة في مكتوبة مع مرسول إلى أثناء مراسم وتحضير السمرة. نعم. أو العرس، اسمه الختان. نعم. فكان من ضمن هذه القصيدة عندما قال: شوقي مع لابتي لمهود، وتحير الساق وقدامي. الله. حب مسفر في مليال مسود، واقدم على عز مقدامي. حب مسفر في مليال مسود واقدم علعلى عز مقدامي. قل للضياء ما أجاب يفود إلا رسول خالك السامي. كان الدرم الذي يسمى الدرم عندنا أو المختون اسمه حيدر. الله. حيدر محجب اللي هو والد الشيخ الأخير. لا والد محجب بن حيدر رحمه الله، اللي هو أبو عبد الغني محجب. نعم. فكان هو من أبزيائه وابن أخته، فحيدر كان يلقب بالضياء. فعندما قال: قل للضياء ما أجاب يفود إلا رسول خالك السامي، حب السفر في مليال مسود، واقدم على عز مقدامي. الله. فإيش قالوا رد؟ قال: بلغ سلامي إلى الأسود. الله. وشبلها كل درغامي. حب مسفر في مليال مسود، واقدم على عز مقدامي. الله. فعندما سمعوا هذه القصيدة فقالوا: هذا من كلام الشيخ أبو طالب. الله. من أتى به؟
من اللي أجابه؟ فمسكوا المرسول، فقال أنا لم أتي من أجل فوز، وإنما مرسول الله الله إلى الضياء الله. ليبلغكم سلامه من الشيخ أبو طالب. نعم. فردوا عليه، ردوا عليه في الدور. راعي مرنف، براعي مرنف يقوى مهود، قوة براعي مرنف يقوى مهود، ويبيت في صفنا باني. وأوقفوا الزير وأوقفوا الطبول حتى يحضر، وقالوا لن يتم هذه السمرة إلا بالشيخ أبو طالب. فأمر عامل فذهبوا جميعا. نعم. ذهبوا جميعا، شدوا ركابهم وانطلقوا إلى عبس، فقدرهم عامل الإمام، فهمت؟ وأعطاهم، وعادوا وأكملوا سمرتهم بوجوده. نعم بحرب. وكذلك من ضمن المحطات الشعرية للجد الشيخ أبو طالب محمد محجب في الوصف. نعم. في قصيدة تقول: حواجبه قدها قدان، الله الله، حروفها كتابها مصري، الله، والأنف خنجر لبو مسمار، الله، والخشم خنجر ولا حروفها كتابها مصري، والأنف خنجر لبو مسمار، والخشم خاتم سليماني، والعنق عنقا ضبا مشوال، لهد يروى بمعطاني. طبعا معطان هي منطقة يعني أو وادي، يا الغزلان والضبا تنزل، كان فيها قبل 50 سنة. أيوة قبل أكثر من 50 سنة. نعم. إلى 80 أو 100 سنة. والصدر بستان وغرسه، والصدر بستان وغرسه ثمار، في حائطه 2 رمان، والبطن سوسي مع معطار، والبطن سوسي مع معطار، ما قد فتش في وسط دكاني، ساقه موضع على مسيار، في ظلمة الليل وهاني، بمشظر يمد في قدامه كأنه مدد خط قلماني. الله أكبر. هذا ما يخص الشعر الشيخ أبو طالب محمد محجب. وكذلك إذن أعزائي المتابعين، نصل إلى نهاية هذا اللقاء من تراث حرب بني مروان مع واجهة من وجهاء بني مروان، محمد جد آل محجب. تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله.